باختصار درنا ديجا شرحنا معرفة سلوكو باختصار اللي خصكم تعرفوا انه تعرفوا لو طابلو ديال لي كولور لي كولور عندنا لي كولور كيمشيو من الصفر حتى لواحد حتى لتسعود دونك ديما خصكم تعرفوا بلا ما تحفظوا طابلو من زيرو حتى لو نوف زيرو ولو نوف زيرو كيكون فيها الاسود ولو نوف كيكون فيها الابيض كنعرفوا ان الابيض والاسود ما كيتفارقوا ما عندهم حتى شي غراسيون دونك زيرو يعني في لو نوار والنوف يكون فيه الابيض اللون اللي قريب لو نوار هو لو مارون واللون اللي قريب لو بلون هو لو غري ابخي يعني ce qui fait le white هو الغري والان هو المارون ابخي كنشوفوا لي كولور ديال ارك اونسيال لي كولور ديال ارك اونسيال ديال طرف الوزح الاحمر البرتقالي الاصفر الاخضر الازرق ثم لو فيوري فوالا هذا لو طابلو خصو يتحفظ باغ كوغ لانه تستجود او توجور هذا الشيء بخصوص المستوى ديال الاولى وديال الثالثه الاعدادي ابخي كنستعملو هذا الجدول ديال التحويلات خصو يكون معروف لو ميلي اوم سونتي اوم ديسي اوم اوم ديكا اوم هكتو اوم كيلو اوم كيبقاو جوج فراغات كنديرو الميجا اوم وجوج فراغات كنديرو لو جيجا اوم عاوتاني كون تعرفو هاد لا غولاسيون لي هي ار كتساوي ا بي في 10 اس سي بلوز او موان 5% 10% 20% الوغ منين جات هاد لا غولاسيون هادي هاد لا غولاسيون كنحتاجوها من عندنا ناخذو لا ريزيستانس لا ريزيستانس هي هادي كيكون فيها 3 كولور ابروشي 3 ديال لي كولور مقاربين وان واحد كولور ايلواني يكون بعيد بزاف هاد لي 3 كولور ابروشي الاول غنشوفو متقاربين اول واحد فيهم كياخذ لو شيفر كياخذ لتر ا والثاني ياخذ سيمبول ب والثالث ياخذ سيمبول سي دونك ا ب اس سي الوغ و دونك ا هو هذا يعني العدد العادي اللي حصل لك عندنا هنا مثلا الاحمر كنمشي نشوف الاحمر هنايا هذا الاحمر كوريسبون شيفر 2 كنحط هنايا هو ا نحط 2 كنمشي للبي البي فيه لو كولور لا كولور فيرت غنمشي للفيرت غنلقى شيفر 5 غنحط حدا بين نحط سين شيفر سي سي عندها كولور بلو كنمشي للبلو كنلقى عندها شيفر 6 دونك كندير 10 على بويسونس 6 دونك ا اللي قلنا هذا هو لو 2 و بي هو لو فيرت اللي هو لو 5 و سي اللي هو لو بلو سي لو 6 دونك غتكون عندنا 10 على بويسونس شنو ملي جات بلوز او موان 5% 10% 20% هادو سي بوغ لا بريسيزيون دونك هاد لو كاتريام اللي كيكون ايلواني خاص بلا بريسيزيون ما كيعطينا حتى شي حاجه ابار لا بريسيزيون الوغ الى لقيتي 5% غتعرف ان الكولور ديال هاد لا كاتريام كتكون اون دوري كتكون ذهبيه ولا لقيتو 10% كتعرف ان لا كاتريام كولور كتكون ارجونتي ولا لقيتو 20% كتعرف انه ما يكون والو هنا دونك ما كاين غير حتى حاجه فوالا دونك عندنا جوج زيكزومبل نخدموهم عندنا هاد لا ريزيستونس اون ابليكون هاد لا غولاسيون غنحسبو لا ريزيستونس شحال كتساوي Alors, la résistance R1. عندنا لا كولور عندنا 3 كولور ابروشي هما هادو دونك عندنا منهم ما عندناش منهم عندنا من لي كولور ابروشي الاول فيهم اللي هو ا هذا غنسميه ا وهذا بي وهذا سي وعندي نوتر غولاسيون نوتر غولاسيون شنو كتقول لك كتقول لك ار ان تساوي ا بي مضروبه في 10 على بيسونس سي
Ça veut dire A chenille, la couleur rouge. Puis le rouge là, Raoul, correspond au chiffre 2. Je mets ici à la place de A, je mets 2. Après B, correspond aux couleurs bleues. Et où est le bleu? Voilà, chiffre 6. Multiplié par 10 à la puissance C. C est la couleur noire. Le noir correspond au chiffre 0. Donc 10 à la puissance 0. Alors, 26 multiplié 10 à la puissance 0 en mathématiques, c'est 1. 10 à la puissance 0, c'est 1. 10 à la puissance 1, c'est 10. Donc 10 à la puissance 0, c'est 1. On va trouver qu'elle est 26. L'unité internationale de la résistance, il y a le ohm. Ou le ohm, je dois dire, il y a le ketchup aïmen, le ketchup aïsar, ou le stop, ras. Voilà. Le ketchup aïmen, ras, le ketchup aïsar. Donc, elle est wahda, l'inya, le ohm. Donc, le résultat qui compte, le ohm. Donc, j'ai pu déterminer la valeur de la résistance, elle. Bah, le ras, mais elle compte la résistance. Elle compte relation, elle compte. Les résultats derrière, R2, qu'est-ce que c'est pour passer le watt dans le pays, mégaohm. Plus ou moins 5. Elle a plutôt, j'ai oublié quelque chose. Elle puisque elle a un air argenté, argenté correspond à plus 110%. Elle a un air plus moins 10%. Elle a un air argenté. هنايا هذه اوميغا اوم دونك باش تكون عندي جوست ما خصهاش تبقى اوميغا اوم اوميغا اوم سي فو خصنا نحولوها لينيتي انترناسيونال ولينيتي انترناسيونال هو الاوم دونك اون يوتيليزون طابلو دو كونفيرسيون 0,41 ميغا اوم 0,41 ميغا اوم خصني ضروري نحولها للاوم دونك نزيدو اصفر حتى الثلثية 41 موراها 1 2 3 4 اوم سي با فيني ونزيد لها بلوز او موان 5% سي با فيني هذا الريزلتا ولا لو ريزلتا خصني نرجعو على شكل غولاسيون سينو جي حالة شكل A B 10 A بيسونس C هي شنو هي 41 10 A بيسونس العدد ديال الأصفار عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة نحط هنايا ندير بلوز أو موان 5% فوالا دابا يمكن ليا ندير الريزيستونس نوصل للريزيستونس دونك لا ريزيستونس كيفاش غتكون غتكون على هاد الشكل هذا عندنا 4 غنمشي نشوف شيفر 4 كوريسبون او جون دونك هنايا ندير جون كولور غنديرو هنايا باللون الاصفر غنمشي نشوف 1 41 دونك غنمشي نشوف 1 marron. Andy, ou Andy, couleur marron. 10 à la puissance C. Un jour C est jaune. Il y a 4. C il y a 4. Au 4, il y a un jaune. Un jour, il y a un jaune. Jaune. J'ai pu maintenant de faire les trois couleurs. Il me reste le dernier couleur. Le dernier couleur, il y a le quatrième, qui est de 5%. Ou bien, il y a 5%, il va dire doré. Donc, il y a un zéro doré. Le quatrième, il y a un brille, il y a un semi. Doré. Voilà, pour la résistance. La semaine dernière,
la résistance, il y a R majuscule. L'unité de la résistance, il y a ohm, O, R, M, c'est-à-dire l'unité de la résistance. Le symbole de l'unité, wahada. Le jihad de qiyas, ou l'ohmètre, ohm. Mètre ou est branché en série qui condamne moi que va être sa ouelle. Donc, pour le matin, la résistance bien, pour le matin, je suis de la France réelle. Donc, des notions sont à prendre. Pour le matin, la résistance bien, pour le matin, je suis de la France réelle. La résistance au cas de la France l'intensité change, je suis à quoi. Voilà, la résistance, il y a allé. أو معنى بلدي ريزيستانس باش تعرفوا فوالا هادو هما اللي فيهم لي كولور كتعتبروا دي ريزيستانس ها بروميير ريزيستانس دوزيام تروازيام فوالا هاد لي ريزيستانس هادو هما واحد لاباغاي دونك يكونوا عندهم ديفيرون كولور وهاد لي كولور هذه كولور هما اللي كيعطيونا لا بويسونس ديال لا ريزيستانس كل ما كان كولور كبير كل ما كان كولور بلون ولا كريم ولا فيولي نفس الميتسات كل ما ريزيستانس تكون كبيره كل ما كان عندنا كولور نوار ومارون روج كل ما لا ريزيستانس كتكون صغيره جو بو سويت بون شونس دون ان اوتر فيديو ان شاء الله تشاو تشاو